الله يسلمك. تحدثنا مع طاهر سلمان وكاظم قزار عن نشأة هذه الأغنية وصناعتها. أنت كإعلامي ودارس موسيقى وشاعر، ما السر وراء نجاح هذه الأغنية؟ يعني قبل أن نشرح سر نجاح هذه الأغنية، طبعا أكيد مدينة البصرة كونها مدينة تطل على الخليج العربي استوحت ثقافات عديدة من خلال الشعوب الوافدة لهذه المدينة التي جاءت عبر بواخر والسفن محملة ببضائع لهذه المدينة، وتلاقحت الثقافات المتعددة. ولدت من خلال هذه الثقافات ثقافة خاصة بمدينة البصرة، وخصوصا في المجال الموسيقي والغنائي، ولذلك تعد يعني هذه الفنون هي إرث أو موروث وجزء من تاريخ البصرة الذي لا يمكن أن ينساه أحد. بالنسبة لأغنية أبو العود التي لحنها الفنان القدير كاظم قزار وكتبها الشاعر الكبير طاهر سلمان، أعتقد أنها أغنية جاءت في الوقت المناسب وأضافت للمكتبة الإذاعية والمكتبة الغنائية الكثير، على اعتبار أنها أغنية نابعة من الواقع البصري وكتبت بطريقة يعني حقيقة أنا أحسد هذا الشاعر الجميل الذي دائما يتحفنا بأغاني كبيرة، وهو شاعر يعد من شعراء العراق وليست محسوب فقط على البصرة، وإنما شاعر كبير له أعمال كبيرة. ولا يفوتني أيضا أن أذكر أن فنان الكبير أو فنان ملحن كاظم قزار فنان استطاع أن يلحن هذه الأغنية بنفس النفس الذي كتب فيه. يعني أعتقد لو جاء ملحن آخر غير كاظم قزار يلحن هذه الأغنية لا يمكن لها أن تنجح هذا النجاح. طيب. لا أدري السر بين كاظم قزار وطاهر سلمان، هذا التوادد وهذه يعني الالتقاء بالرؤى، أعتقد هي كانت وراء نجاح هذه الأغنية التي أصبحت أغنية الجميع. يعني هذه الأغنية مطلوبة في كل أصبحت عنوان من عناوين الأغنية البصرية حقيقة وحتى العراقية. يعني هذه الأغنية مطلوبة في كل المحافظات. يعني أنا مثلا سافرت إلى بغداد وإلى شمال العراق، وإلى حينما نجلس نستمع إلى هذه الأغنية حتى من فرق غير بصرية يعني، وهذا دليل على أن الأغنية وصلت. طيب. نعم. طاهر سلمان في طريقة كتابته لهذا النص، طاهر سلمان من الشعراء القلائل الذين يكون فارس قصيدته وعاشق قصيدته. هل برأيك طاهر سلمان عشق أبو العود؟ يعني أنا حقيقة يعني أعتقد أن طاهر سلمان علامة فارقة واسم مهم جدا في خارطة الشعر العراقي، كونه كتب الشعبي وكتب الفصحى بجدارة وغنى له كبار المطربي العراق. طاهر سلمان جزء من المكتبة الإذاعية والمكتبة الغنائية العراقية، ولهذا يعني أعتقد أن طاهر سلمان استطاع من خلال هذه الأغنية ومن خلال ما كتبه طاهر سلمان في خلال تاريخه الحافل بالأغاني الجيدة والجميلة، استطاع أن يضع بسمة ويترك بصمة واضحة في خارطة الشعر العراقي والغناء العراقي. ولهذا يعني نجاح كل أغنية يكتبها طاهر سلمان وراء نجاحها طبعا. غني الليالي بطرى واستنى يا ابو العود، صوت المقام العذب بالبصرة خلي يدوم. غني الليالي بطرى واسعدنا يا ابو العود، صوت المقام العذب بالبصرة خلي يدوم. يا عود عازف بيا بالبصرة تحلى الحياة، يا عود عازف بيا بالبصرة تحلى الحياة. كاظم قزار طريقة اللحنية، طريقة توظيف اللحن بهذه الصورة الجميلة اللي جعل من بيئته في إيقاعاته في الخشابة، في استخدام حتى ضربة الريشة للصولست اللي هو عزفها بنفسه، لجدارته بالعود ولجدارته في تكنيك اللحن البصري. لو كان غير كاظم قزار من لحن هذا النص، هل تخرج بهذه الصورة؟ لا أعتقد. طبعا أنا يعني تربطني علاقة بالأخ الفنان كاظم قزار، علاقة تمتد إلى 40 عام منذ كنا صغار في المدرسة. أعرف كاظم قزار فنان استطاع، يعني كاظم قزار خلق نفسه بنفسه. يعني كاظم قزار كان يتمرن أكثر من 8 ساعات يوميا أو 10 تصل إلى 10 ساعات حينما كان عمره لا يتجاوز 20 سنة. الآن كاظم قزار في عقده الخامس أعتقد أو الرابع،
شاء الله الى طولة العمر. كاظم قزار بحكم اني اختصاصي موسيقى، خريج فنون جميله موسيقى، اعتقد ان كاظم قزار عازف من طراز خاص، عازف ممكن ان نسمي كاظم قزار موسيقار وليس ملحن، لكن عند كاظم قزار هاي الملكه، ملكه التلحين، بالاضافه الى هدوء صوته الجميل الرخيم الذي يستطيع ان يوصل الكلمه بكل على بساطه الصوتيه، لكنه انت اذنك تستقبل هذا الصوت الجميل. وهذه الريشه حقيقه ريشه كاظم قزار ريشه مميزه، ولهذا انا حينما استمع لاي موسيقى فيها كاظم قزار اعرف هذه ضربه كاظم قزار. طيب من غنى ابو العود اجمل من غيره؟ والله يعني أنا استمعت لهذه الأغنية حقيقة لي أكثر من صوت، لكنني أنشد وأعجب جدا حينما أسمعها بصوت غزلان. نعم، أدت هذه الأغنية بحقيقة أداء جميل، وكانت موفقة في الانتقالات، لأن هذه الأغنية فيها انتقالات مقامية عديدة. يعني كاظم قزار لم يعتمد على مقام واحد في هذه الأغنية، كانت انتقالات وبها صعود وفيها، يعني كانت موفقة غزلان في هذه الأغنية. وأعتقد اختيار كاظم قزار لغزلان كان اختيار موفق، ولهذا نجحت الأغنية. وهذا الثالث الجميل طاهر سلمان وكاظم قزار وغزلان استطاعوا كما قلت أن يضيفوا إلى المكتبة الإذاعية والمكتبة الغنائية هذه الأغنية التي حقيقة ستبقى خالدة. وأنا طبعا أود أن يعني أن أشكرك جدا وأشكر قناتنا العراقية على هذا البرنامج، لأن هذا البرنامج سيوثق الأغاني التي يحاول البعض أن ينسى هذه الأغاني، لأننا كما تعلم الآن نمر في أزمة أغنية عراقية. الآن الإسفاف الذي طال الأغنية العراقية لا يمكن لنا أن نسكت على هذا الإسفاف، علينا أن نعيد الأغاني السبعينية والأغاني الثمانينية كي يعني نعيد الذاكرة ونعيد بذاكرتنا كل الأغاني التي استمتعنا بسماعها واستمتع آبائنا وأهلنا من قبلنا. أنا نعم. شاكر فضلك. نعم. شكرا جزيلا لك الموفقية. شكرا جزيلا لكم، وأنا شاكر فضلكم أيضا، وأهلا وسهلا بكم في مدينتكم الثانية مدينة البصرة. الله يسلمك أحبائي، كونوا قريبين، فاصل وراجعين. أحبة المشاهدين، تستمتعون الآن بأغنية أبو العود من البصرة الفحاء، كلمات طاهر سلمان والحان كاظم قزار، ختامها مسك، مثلنا قليل وقليلنا نادر. تحيات عدي حمزة، وأنا في الإعداد تقديم عماد مكي. سألقاكم. فرح يا وتر آزف وهني ويا طلوع القمر تحلى أغانينا. آزف فرح يا وتر آزف وهني ويا طلوع القمر تحلى أغانينا. الهوى والخشابة والنهر فرحاتنا ياخذ وحلم. الهوى والخشابة والنهر فرحاتنا ياخذ وحلم. تكبر أمانينا تحلى غانينا. تكبر أمانينا تحلى غانينا.
كلاته يلا نفرح سوا نفرح الأحباب يلا يا أهل الهوى خل ننسى كلاته يلا نفرح سوا نفرح الأحباب يعود أعزف بيات بالبصرة تحلى الحياة يعود أعزف بيات بالبصرة تحلى الحياة وسمعنا يا ابو العود واطربنا يا ابو العود يا البصرة يا ام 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 العود غني الليالي بطراب واسعدنا يا ابو العود صوت المقام العذيب بالبصرة خلى يذوب غني الليالي بطراب واسعدنا يا ابو العود صوت المقام العذيب بالبصرة خلى يذوب يعود أعزف بيات الليلة حلوة الحياة يعود أعزف بيات بالبصرة تحلى الحياة وسمع